الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. صدق الله العظيم. بعد الحمد والصلاة يا أيها المؤمنون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في كتابه الكريم: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. يا أيها المستمعون يتضح من هذه الآية المباركة إن الله تعالى قد أعطى أدلة واضحة على انتهاء نبوة النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم، ومن بعده أغلق الله عز وجل باب النبوة. وفي الحديث قال حبيب الله: أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. يا أيها الإخوان، يسأل رجل النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم: متى نال شرف خاتمة النبوة؟ قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إني عند الله مكتوب خاتم النبيين، وإن آدم لمنجدل في طينته. قال الله تبارك وتعالى في قرآن مجيد: فقد كذب رسل من قبلك. قال الله تبارك وتعالى: تالله لقد أرسلنا إلى من قبلك. يا أيها الإخوان، وإن من وجودك الدنيا وضرقها ومن علومك علم اللوح والقلم. محمد سيد القونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، وما علينا إلا البلاغ المبين.